يدرون بيه. شهد تسوق تاكسي، راح اخليها تحكي لكم شنو يعني بنيه تسوق تاكسي. شلونك شهد؟ حلو عيني، شلون؟ شهد، يعني تاكسي وبنيه تسوق تاكسي، شنو؟ والله هو بالبداية كان موضوع تحدي، صار تحدي. شنو المشكلة نسوق التاكسي او اشتغلت على باب الله؟ هاش ما يمنع ان المرأة ممنوع ان تشتغل هذا الشغل. اكو وايد اشياء ان المرأة تحب تشتغل، بس اكو ما مجتمع هذا ما يصير، هذا غلط، هذا لا لا، ماكو شيء غلط، ماكو شيء اصلا اسمه مستحيل. بس اكو مضايقات، يعني اليوم احنا نشوف اكو بعض النساء يشتكون اصلا من خلال سياراتهم، يشتكون من مضايقات سائقي السيارات، الماره يشتكون من عندهم، فكيفما انه بنيه تشتغل تاكسي؟ مشكلة ما بي اي مشكلة اصلا ما بيها. سوق التاكسي okay، صارت مضايقات، شو كل 20 متر 100 متر سيطرة، ماكو مشكلة. يابا هذا فلان انزل، ينزل. مثلا كان كرياضية يتجاوز، عندي طريقة خاصة بيه، اكو هواية هواية. تسوي تبسطي؟ اشكال. فمثلا يكون مو راضية، غير بنية مو رياضية مثلا، هواية اساليب تتعامل في القتال، تدافع عن نفسها، هواية اشياء. ومو هالشي مستحيل، يعني اصلا احنا السيطرة ويانا، الامن ويانا، مع العلم حتى من اصلا يوم سيطرة مستغربين شنو سوق تاكسي. ايش وقت بالبداية؟ بالبداية شنو سوق تاكسي؟ اوراقك، هوياتك، صفني ثابت اي باسمي، مصدمين الموضوع. ترى موضوع هيك هذا هيك عادي، ما بيه شيء، احنا وياك، توكل على الله. اروح ما بي اصلا، يعني اقدر هواي اشياء، مثلا تاكسي او في تاكسي نشتغل خطوط، مثلا خط اطفال، خط روضه، خط مدرسه، خط بنات. يعني الشغلة كلش حلوة بالنسبة لي، بعدين الناس قامت تتعود عليه شوية شوي، قامت تتعود الناس، موضوع شافه جدا عادي، بداية مستغربين بيه، بعدين تعود، صار موضوع جدا عادي. عادة المرأة من تصعد ويا أبو تاكسي أو سائق تاكسي تصعد بالخلف، لكن عادة بالمجتمع الشرقي وتحديدا المجتمع العراقي أنه الرجل يقعد بالصدر، يقعد لقدام. زين أنت وين تصعدي؟ بالخلف مثل ما المرأة تقعد بالخلف؟ ماكو أي فرق. مثل ما رجال يوقف تاكسي، المرأة توقف، آسفة، مثلا المرأة توقف تاكسي ويصعد تقعد لي ورا، ورجال يسوق، شنو وإذا المرأة تسوق تاكسي ورجال قاعد لي ورا؟ ماكو اي مشكلة الموضوع، بس احنا مجتمعنا يحاول يصعب هواي المواضيع، هذا الشيء ما يصير، ممنوع، ليش؟ بالعكس، يعني هذا الشيء ثقافة النا. طيب استغربوا يعني بعض الناس، نساء مثلا، خلينا نحكي بالنساء، يعني بعدين نجي للرجال، نحكي بالنساء، استغربوا انه يشوفوك، شو يقولوا لك النساء من يصعدون وياك؟ طبعا مستغربين، شنو ما اسوق تاكسي، يعني انا من مطمئنين.